عندنا احلى كرسي للرحلات. تحب راحة؟ تحب نوم في رحلاتك؟ جبنا لك حل. عندنا كرسي لون ابيض مسند. عندنا هذا الكرسي تجي ويا المسند مالته بهي الشكل، عنده سحاب من داخل بالوسط. عندنا هم تستريح عليه، هم تستخدمه مثل طاولة، يعني تستخدم هذا المنتج مثل طاولة، كله تجي داخل كيس قماشي وما ياخذ منك مساحة كثيرة. عندنا مكان ذراع مطاطي وهم من ظهر شبكي على مود ما يتعرق جسمك. عندنا مخدة بهالشكل، ما شاء الله شيء حلو مناسب. وهم تقدر تتحكم بالمكان الظهر، يعني تقدر بعد تستريح بهالشكل مثل ما تشوفون داخل الفيديو، تستخدمها براحتك. وعندنا موديل ثاني، عندنا لون اسود نفس الشيء، عندنا مكان كوب، لكن هذا ما يصير مثل طاولة نفس الابيض. شيء حلو مناسب، ما شاء الله شيء مرتب. عنده مخدة، وهم عندنا بهالشكل تقدر تستخدم هذا شو اسمه هذا العدة على المود تحكم بالظهر مالته، يعني نفس الابيض. متوفر كميات، احجزوه بسرعة.